بالمركز الأول في حق الشاعر فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله. إن شاعرا من الشباب قال لي إن شاعرا من الشباب لا يؤخذ على محمل الجد. قال لي أن هذا يأتي بالغرب. حضرة راعي حفلنا الأكرم، حضرة الصحفي المنتدب، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا يعرف قلبا ورئتين، فهل تعرفون رئة وقلبين؟ ولمزيد من المعلومات أستمع إلى القصيدة التالية. ولأنني لست هنا لأثبت تميز نصوص دون أخرى، ولأنني قد أنوب عن زميلات وزملاء، ولأن الروتين يقتلنا ويقتلني بالضرورة، أبدأ فأمازحكم بقصيدة أولى عن أمر اجتماعي بدأنا نسمع به في الآونة الأخيرة، عن الواسطة. ولأنني أبدأ بنفسي فأقول: ورد ولا من نحلة تهتم بي، وقت ولا من ساعة ترويني، وعد ولا حسناء تحسن قصه بالإصبعين كنقطة في نور، والواو تخلقني وتحرج وهرتي وتهزني كالريح في تشريني، فأمل من وجد المريد وشيخه في غفلة عن شطحه المجنون. الواو مشنقة وتذكر ربها بالغيب، فانظر حيرة المسجون، وانظر غرابة فرصة عرضت له في الحلم مزمنة على الفيتامين، واكتب لينسى الظلم ربع قصيدة واسكب له كأسا من اليانسون. دربي إلى عمان غير طويلة، وطويلة روحي وما يدريني، فسعادة الكنترول لا يرتاح لي إلا إذا سمحت بالقرشين، وملاعق الذهب التي يحكون عن أبطالها مخلوقة من طين، وعرار لم يولد ولم يفطم على الكرسي مع بوليس التأمين. الله دع عنك قول القائلين وقل بنا قد أتعبتني عيشة التخمين، فأنا وأنت على اختلاف سبيلنا رعيان مبلغ علمه الدين. بغداد، القدس وعمان، قلبان ورئة، وأنا أفتش عنك فيا فلا أرى وجها سوى للحزن في المرآة، وأعود من نهريك نحو سمائنا الخنساء من دمع ومن أنات، والسيف مسلول على ضرطاته، والناي مثقوب من الآهات، والملح مشتقاته وقف على الجرح المعسق بين الفتيات. بغداد يا حلم الرشيد وفكرة في البال تعصر غيمة المأساة، ليت الطيور الخضر تحمل أحرفي وتريقها خجلا على العتبات، لمي شتاتي من يد الأوراق، إني قد سئمت تيقني وشتاتي رجلا على حد القصيدة متعبا بين الغياب ودجلتي وفراتي. يا أخوي شط الأعظمية مبحر عني وشط الأعجمية آتي، ومغول هولاك الجديد تقاسموا باسم النظام العالمي رئاسي، خنقوا جدائل نخله بشرائط خضراء من موت ودولارات، كسروا المسلة لا دليل يقودني نحوه،
ولا سياب في كلماتي. بغداد لون الصبح فوقك حائم يدنو من القيعان والحارات، فتهيئي عل السماء تعيده وتعيدنا وتعيدني آغاتي. وأنا أفتش عنك في فلا أرى وجها سوى للحزن في المرآة، أبكي ويحملني البراق إلى غد كالوعد يقرأني مع الآيات، وأهيم بين القبلتين ميمما عيني شطر الموج في الرايات، فأرى أبو زيد الهلالي واقفا بين الحشود وذمة الحكوات، وخيولنا البيضاء صار صهيلها يتعهد الجوال بالرنات. يا 40 التيه كل دروبنا سرقت ولا أثر من التوراة. للقدس من عتب العتابة سهرة لا تنتهي كبقية السهرات، ولثوبها العربي لون شقائق النعمان تطلع من رؤى الجدات، فمتى أرى الزنار يلبس خصرها وأريق في ذكر الجدار دواتي. والغيب يا عمان يعرف أننا وشم الرباط على يد الساحات، والغيب يا عمان يقطف يومه من عزمنا المزروع في الهامات، والغيب يا عمان يرسل يومه حبا فنمل الصيف من أبياتي. وأنا أفتش فيك عني فانظري لمريدك الدرويش في الطرقات، أهدي كما المخطوف من أسطورة بين السبيل وكيد حورياتي. لا قلب التفتيش بين فساتي أو أين التهديث بين جهاتي، والشعر يبدأ من عرار وكأسه، فتهيئي يا حلوة النظرات. السلام عليكم. شكرا لشاعر المستقبل صفوان كريسان.